إحدى الصور الذهنية اللي لازم تغيرها عن المغرب إنه بلد منحل أخلاقيا. هذه لازم تغيرها عن المغرب، خاصة لما تجي واللي زار المغرب يعرف الشيء هذا. يعني بلد 99 وكم من 100 مسلمين، الغالب فيهم الحجاب وفي المنقبات وفي الكاشفين، فالبلد سمته المحافظة وليس التفسخ. يعني هذه من الصور الذهنية. احنا تكلمنا في بعض الرحلات عن بعض الدول نروح لها الصورة الذهنية، أينما توجهت شوف الحجاب سمة سائدة عندهم، والنقاب ما هو بالكثير لكن موجود وتشوفه في كل مكان، لكن ما هو بالكثير، الغالب يلبسون الحجاب. شوف ما شاء الله لا قوة إلا بالله، نقاب، جوانتيات، عائلة مغربية، كثركم موجود في كل مكان. نعود للحديث عن الصورة الذهنية عن المغرب، وأنه بلد منحل أخلاقيا وبلد فيه. إذا دخلت أي مسجد في المغرب ستجيه ممتلئ بالناس. إذا رحت أي من الأسواق الشعبية ما في مسجد قريب تلقى الناس تفرش على الأرض وتصلي الجماعة إذا دخل وقت الصلاة. هذيك أول شيء. احنا تركنا الحجاب والنقاب والسافرات. قد صورت لكم قدامكم في حديقة من غير أي ترتيب، احنا داخلين حديقة من غير أي ترتيب. فلازم تغير الصورة الذهنية عن هذه البلد، بلد مسلم، بلد محافظ، بلد سمة الدين. لكن هناك فئام من الناس، شواذ من الناس نقلوا صورة خاطئة عن هذا البلد المسلم. لذلك إذا زرت المغرب سترى بعينك وتعرف أنه ما نقل عن هذه البلد ليس بصحيح.